بدأ الشعب السوري مظاهراته السلمية في عام 2011 بمطالب واضحة وصريحة، وهي الحرية والكرامة والحقوق. إن حق الترشح للانتخابات وحق التصويت هو من أساسيات المواطنة الحقيقية التي ما زال يسعى الشعب السوري من أجل تحقيقها. واحترام تلك الحقوق، حق التصويت وحق الترشح في الانتخابات، يؤسس لدولة جديدة تحترم فيها حقوق الإنسان والمواطنة. تناقش هذه الورقة وجهة نظر السوريين، سواء كانوا في دول اللجوء أو سواء كانوا من النازحين في داخل سوريا، بأي انتخابات مستقبلية ممكن أن تكون في سوريا، بما فيها الانتخابات الرئاسية. طبعا لنكون واضحين، لا يهم مناقشة الانتخابات التي يروج لها النظام السوري في 2021، لأنها لا تعني المهجرين بأي شكل من الأشكال، وإنما هي تهدف إلى ترسيخ الحكم الديكتاتوري لنظام الأسد. تهدف هذه الورقة بشكل أساسي لأن تبين وتوضح بشكل لا يضع مجالا للشك بأن استحالة إجراء انتخابات في هذه الظروف بدون توفر البيئة الآمنة من أجل إجراء تلك الانتخابات. تهدف الرابطة السورية لكرامة المواطن لأن توضح لجميع المشاركين في العملية السياسية أن توفير البيئة الآمنة هي شرط مسبق للبدء بأي عملية سياسية، وبما في ذلك الانتخابات. كما تهدف أيضا لأن توضح للعاملين بما يتوجب عليهم القيام به للوصول إلى مرحلة مناقشة الانتخابات. طبعا هذا يتطلب إعادة رسم العملية السياسية برمتها، ووضع شرط البيئة الآمنة والعودة الطوعية الكريمة ل 13 مليون سوري مهجر على أولويات سلم الأعمال. من الواضح أن العملية السياسية الحالية لا تعالج القضايا ذات الأولوية لملايين المهجرين والذين يشكلون غالبية الشعب السوري. لذلك يجب العمل على أن ندفع المجتمع الدولي لأن يناقش موضوع البيئة الآمنة كمقدمة وشرط مسبق لأي عملية سياسية بما في ذلك الانتخابات، حتى يكون هناك ترجمة على أرض الواقع للمضي قدما بالعملية السياسية. بالنسبة للنازحين السوريين، هناك العديد من العوائق التي تجعلهم يعتقدون أن إجراء انتخابات في هذا الوقت سيكون ممكنا وذا مصداقية. من هذه العوائق هي أحكام دستورية تمنع المهجرين من الترشح للانتخابات الرئاسية، بالإضافة إلى عقبات قانونية ولوجستية تمنع المهجرين من الإدلاء بأصواتهم. هذا غير عدم توفر البيئة الآمنة التي تساعد السوريين على التصويت بحرية بدون تهديد أو ترهيب أو مضايقة. تقدم هذه الورقة لمحة عامة عن المفاهيم وتخلص إلى نتيجة واضحة أن غالبية السوريين لا يعتقدون بأن الانتخابات التي ستجري في هذه الظروف ستكون ذات مصداقية، كما أنها لن تساعد على حل الصراع في سوريا. لذلك بدلا من العمل على الانتخابات يجب العمل على الوصول إلى اتفاق سياسي شامل يضمن حق المهجرين السوريين في التصويت والترشح بحرية. تمنع الأحكام الدستورية الموجودة في المادتين 85 و 84 أكثر من 6 ملايين سوري من الترشح للانتخابات الرئاسية، حتى أيضا من لم يوافق عليه برلمان الأسد. هذا ناهيك عن القوانين وبعض الأحكام التي تمنع ملايين السوريين في دول المهجر من التصويت على الانتخابات. على سبيل المثال، إمكانية الوصول للسفارات في دول اللجوء
بالإضافة إلى وجود ختم خروج على جواز السفر. هذا ناهيك عن أعداد الكثيرة من السوريين الذين بلغوا السن القانوني للانتخاب في دول اللجوء. يتعرض الكثير من السوريون في المناطق التي يسيطر عليها نظام الأسد للانتهاكات والاعتقالات التعسفية لمجرد كتابتهم منشورات على الفيسبوك ممكن أن تصنف أنها مثيرة أو للريبة. وأيضا في دول اللجوء وفي السفارات التي من المفترض أن يقوم السوريون بالتصويت فيها يتعرض السوريون لكثير من الانتهاكات أيضا. إذا أردنا أن نتحدث عن الأمن أو الحد الأدنى من الحرية للمرشحين لإجراء حملات انتخابية وتنظيم الاجتماعات بالإضافة إلى وصول حر وعادل لوسائل الإعلام، يبدو كأننا نتحدث عن مجرد شيء من الخيال العلمي. من الجدير بالذكر أن 97% من المشاركين باستطلاعنا، حوالي 500 مشارك في الفترة الواقعة بين أيلول 2020 وكانون الأول 2020، اعتبروا أنه لا يمكن أن تكون الانتخابات عادلة وحرة ونزيهة ما لم يتم ضمان حق المهجرين والنازحين في الترشح والانتخاب للمناصب المختلفة في العملية الانتخابية. يجب أن تتركز الجهود الدولية التي تهدف إلى إجراء الانتخابات على تحقيق الحل السياسي أولاً وفقاً لبيان جنيف وقرار مجلس الأمن 2254 وبما يتوافق مع تطلعات الشعب السوري. يجب أن يتضمن الحل السياسي الحق في التصويت في السر بدون ترهيب. يجب أن يضمن حرية التعبير والإعلام والحق في تشكيل التجمعات وحرية الحركة. كما يجب توفير بيئة محايدة سياسية في الفترة التي تسبق الانتخابات. بعد تحقيق البيئة الآمنة يجب إنشاء هيئة انتخابية مستقلة تحت إشراف صارم من المجتمع الدولي، وذلك لتنفيذ ومراقبة العملية الانتخابية برمتها، وذلك بعد إنجاز البيئة الآمنة. أيضا يتضمن أو تشرف هذه اللجنة أو الهيئة على المصادقة على وجود شروط لإجراء الانتخابات، ولا سيما فيما يتعلق بالأمن وحق جميع السوريين في التصويت والترشح لها بغض النظر عن انتماءاتهم السياسية أو الدينية أو غيرها. يجب السماح للسوريين المهجرين بالترشح في انتخابات حرة ونزيهة، ولضمان ذلك لا بد من اتخاذ بعض التدابير والإجراءات، ومنها على سبيل المثال للحصر تضمين الدستور السوري وجميع القوانين ذات الصلة أحكاما تتعلق بضمان حق الاقتراع العام والمتساوي لجميع المواطنين، الاقتراع السري وإجراءات احتساب الأصوات وآليات الإبلاغ النزيهة والعلنية، احترام حق المواطنين في السعي للحصول على وظائف سياسية أو عامة، ضمان الحق في إنشاء أحزاب أو منظمات سياسية بحرية كاملة، فضلا عن الضمانات القانونية للتنافس في الانتخابات على أساس المساواة، تحقيق أجواء انتخابية حرة ونزيهة لا تكون فيها إجراءات عنف أو ترهيب تمنع الأحزاب أو المرشحين من عرض آراء ومؤهلاتهم بحرية، كما لا تمنع المواطنين من تلقيها ومناقشتها، وتضمن إدلاء الناخبين بأصواتهم دون خوف من الانتقام، الوصول دون عوائق إلى وسائل الإعلام ودون تمييز، وذلك لجميع الأطراف السياسيين، وأخيرا حرية الوصول للمراقبين الدوليين للعملية الانتخابية. بالطبع ستكون هناك حاجة إلى إجراءات أخرى يجب سنها فيما يتعلق بالتصويت عن بعد، تمثيل الجنسين ومختلف الجوانب الأخرى لانتخابات حرة ونزيهة، ولكن ما سبق هو الأكثر إلحاحا.